عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد. أتمنى يا أصدقائي أن تشتركوا معي في هذه القناة. نحن الآن في السعودية في جدة، وإن شاء الله يعني باقي غادي نزيدو نتعارف على بعضياتنا إن شاء الله. والآن أنا في جدة في شارع الحمراء، وهذا كيقولوا له شارع باغي أو شارع فلسطين. وهذا الشارع هذا يعني هو اسمه شارع الحمراء، وسموه شارع باغي لأن كان الملك اللي قديم هنايا في السعودية هو اللي سماه شارع فلسطين، لأن كانت هنايا القنصلية ديال أمريكا وسماوه شارع فلسطين ضدا في أمريكا، باش فيما القنصل يرسل شي مراسلة لأمريكا أو شي حاجة يعطيهم l'adresse فيها اسم شارع فلسطين. السعودية صراحة يعني مدينة دولة فيها بركة الصراحة إخواني، والله دولة بركة والله. أنا سبحان الله الدراري كنت عايش 12 عام أو 15 عام هو هذاك في أوروبا، وعامين وأنا في آسيا، كل دول آسيا درتهم، والآن جيت الخليج. وإن شاء الله غادي نزيد نتعرفوا ونعطيو les expériences مع بعضياتنا. والصراحة يعني هاد المدة كاملة اللي كنت في أوروبا وفي آسيا سبحان الله ما كانتش عندي واحد الراحة النفسية يعني، أولا النوم ما كان يجيني بالليل. سبحان الله ملي دخلت لهاد الأرض هادي البركة قسما بالله خوتي، 10 الصباح، 10 الليل، 11 الليل كنحط راسي على المخدة كيديني النعاس. سبحان الله لا إله إلا الله والله أخوتي. هذا هو شارع فلسطين، وهنايا يعني كيسميوه باغي، شارع باغي لأن شغل الأرضية عنده. هذا هو. ها هو بلبن. وانا كان كيجيب الله بان السعوديه ما غاديش يكون فيها بنغلاديش، لان كنت في اسيا، في اي دوله في اسيا عمره هنودا وبنغلاديش وباكستان. وملي جيت هنايا لقيتهم حتى هما هنايا مساخط هاد باكستان وبنغلاديش والهنود، فيما مشيتي كتلقاهم اوروبا، اسيا، السعوديه، الخليج. الحمد لله ما كايناش في المغرب والله. هما ناس صراحه يعني حنايا ماشي racistes، ولكن الناس ولاد القحاب استغفر الله، ما كيحبوناش، كيحبونا ما والو. وهذا هو بنغلاديش شويه فيهم ناس مزيانين شويه الصراحه. بنغلاديش دراوش les fils de pute sales putes هما الباكستانيين، واحد القحاب والهنوده. والله انا يلاه جيت هنايا في السعوديه دخلت شريت واحد القرعه د الماء واحد ال restaurant، جبت قرعه د الماء وحطيتها في الطابله باش نخلصو، شبراو الحرم ودخل النبيره قال لي لا ما في ميه. قلت له ما في ميه؟ قلت له انت حماق. قلت له هذا راه مغربي شنو ما في ميه؟ قلت له ليش ما في ميه؟ قال لي ما في ميه. جبتها من ديك النبيره وفتحتها وشربتها. قال لي انت المهم شنو انت؟ قلت له بزز منك تبيع لي الماء، انت فاتح راه خصك تبيع لي الماء. قال لي ما في كذا هذا. قال لي يلا عطيني 1 ريال. زبل فيا وانا سيب على يما ديك 1 ريال، والله الا خوتي سيبت عليه ديك 1 ريال وخرج. زبل الله بغا يتهابز معايا. قلت له راك جيتي معاه Marocain. قلت له اجي fils de pute sale pute. قلت له tu vas faire un problème avec moi. قلت له خرج لعندي هنايا على برا. قال لي والله غنقتلك. ملي قال لي غادي نقتلك قال لي والله يا جبد موس وقتلك. ملي قال لي حدا الكاميرا قلت له دابا انت كتهددني دابا حدا الكاميرا وهذا. قال لي لا ال immigration سنيو على واحد الورقه انا وياك والطلق حبات. المهم كامونيين بالعربيه هاد الفلسطينيين وهاد الهنود وهاد باكستان عند الله غير مقبولين. وهذه هي السعودية اخوتي. صراحة فيها فقر، فيها فقر الدنيا يعني السعوديين، لكن كتشوف الناس يعني عاديين، يعني كيجريو على طريق الخبز ديالهم. ونصيحة للشباب اللي بغاو يجيو السعودية، السعودية هي ماشي زعما ما كاينش بحال Europe، امريكا، استراليا. والله السعودية يعني باش تقضي حاجة وصافي، زعما الصراحة يعني جو من الاخر، يعني ما كاينش شي حاجة زعما اللي غادي تقدر دير بها شي حاجة ولا هذا. يعني الا خدمتي كيخلصوك واحد 700 الاورو في الشهر، 800 الا كنتي هيدا. وصراحة المعيشة رخيصة على المغرب، ماشي رخيصة بحال المغرب، ورخيصه شوية على المغرب، والكرا بحال المغرب، يعني تقدر تصوفي شوية. ها هنا قصر. ايوا هذا هو الدراري، ونشوفكم شي ساعة الخير. ديو معنا وتابوناو معنا الدراري، الله يجازيكم بخير.